نعم اخويا. الضيف ديالنا هو ايكو. ايكو، تبارك الله عليك. السي عبد الرحمن اوعابد، يعني واحد الذكريات كانت معك، يعني مع سعيد الناصري، معك انت يا ايكو. سيدي سعيد. اهلا السي ايكو، لاباس عليك؟ كلشي بخير؟ ذكرتها، قال لي واحد الكلمه، قال لي نسيتي سعيد الناصري، هو ما نساكش، بالعكس ذكرته هو السي. لي دابا بالضبط على ايكو، يعني شنو شفتي فيه نتايا؟ ايكو شفتو غادي يخرج واحد الوليد غزال، كان عنده القبول بعدا هو الاول، لانه مرضي ميمتو، واللي كيعجبني فيه هو انه مرضي مع امه، واللي كيكون مرضي مع والديه تيكون عنده واحد ما عمره ما تيخيب. هذاك ما تيخيبش، لان اللي عنده القبول ما عمره تيخيب. ورغم انه اللي كان كيخص يكون، اللي باقي تيخصو، هو انه يكون عنده une structure اللي تنصحو وتوريه اشنو هي les sujets اللي يهضر عليهم، و les sujets qu'il doit éviter، اللي ما خصوش يهضر، يبعد عليهم. حنا المشكل اللي عندنا في المغرب هو ان كل واحد فينا كيطير بوحدو، ما عندناش un backup، une structure derrière، ولا un recul اللي تيبدا يقول لك راه هاد le sujet attention، هذا راه الخط الاحمر، هذا il faut pas dépasser هذا، لان كاينه تقاليد وعادات في المغرب. خصنا نعرفوها ونحترموها ونبقاو محترمينها. ولكن هو كموهبه تبارك الله عليه غادي مزيان، خصو كيف ما جميع حنا خصنا مواضيع، لان الموضوع كاين ازمة ديال الموضوع في المغرب وفي العالم كله، خصو يقلب على مواضيع زوينة اللي غتاكل يبان في واحد المستوى عالي. Alors نظرك ماشي غير شوف، ماشي في المغرب، هي في العالم كله. الحرية ديالك كتسالي، كتنتهي الحرية ديالك، كتبدا الحرية ديال الاخر. يعني bien sûr on peut rigoler de tout، mais d'une manière plus subtile. لان تنظن تبعتي شنو جرى له ملي دار داك السكتش ديال مول الحانوت، يعني ناض صداع وداك الشيء. انا عيطت ليه دابا لان حتى واحد ما بان لي ساندو، وانا بغيت نقول لهم بان هذه القضية اللي دار هو وقعت لي انا في 1988. شنو جرى لك سعيد ناصري؟ نفس الشيء، كنت تكلمت على، قلدت واحد سكتش وقلدت فيه الشلح، وشي اخوان تقلقوا وداك الشيء وما عجبهمش الحال وعيطوا ليا ووقعت المسالة. ورغم انني كنت انا اول واحد ترجم البانديه للشلحه، اول فيلم كيترجم للشلحه هو سعيد الناصري، كنت باقي صغير وما عارفش بزاف د الحوايج. كذلك وقع لي مشكل اني هضرت على ال préservatif، كانوا الناس تقلقوا شي وحدين، خصوصا الناس ديال الدين. وهذه المسائل عشتها وكنت بوحدي لان ما لقيتش اللي ساندني. دابا انت تتساند دغيا دغيا حيت ما بقاش الوقت. يلا. انا ملي كنقول تنساندو ما تعنيش انني تنشجعو انه يكمل في ذاك الطريق او لا. لا لا، انت قلت لا لا لا، فهمنا، قلتي انت في ديك الوقيته اللي كان محتاج انه الناس اللي يعاونوا voilà. لا لا، فهمناك السي سعيد ناصري. فهمتي شنو بغيت نقول لك؟ لا فهمت. الاخوان الامازيغيين ما يقولوش راه سعيد، بالعكس حنايا كلنا اصل ديالنا راه كله امازيغي الحمد لله، وكنفتخروا بالامازيغيه ديالنا. نعم. خصني نتفاهموا بعض les jeunes اللي كيبداو يهضروا في بعض المواضيع راه ما تيقصدوش بها شي حاجة اللي لانهم نعم. ولا بالعكس. كاينه la bonne foi، كاينه ما كايناش la mauvaise foi. وانني كنصح السيدي ايكو انه يبدا يقلب على ناس اللي يكتبوا لي مواضيع مزيانه. ويساير الطريق ديالو، ما يخلعوش هذا الشيء هذا. بالعكس خصو يفرحوا ويعرف بانه راه الناس كيسمعوا له. هذا هو.